غدير تجاره، خذ مع الناس. راه كاين الناس مثلا ضرب عمر، غتمشي تضرب عمر تكون معقول، اقسم بالله تجيب السلعة اللي بغيتي وغتحطها في المحل ديالك وبيعوا. وكدابا الناس ديال الانترنت، دابا في الانترنت الناس كتبيع شي في الانترنت. غتجيب واحد، غتجيب عنده السلعة وتحطها في la page ديالك وتبيعها، ولا في ال site ديالك وتبيعها. واش يخلص هذوك الناس؟ كنت قبل ما تاخذ السلعة دير في النية ديالك انك تخلص. خاصك تخلص، والله تيسر لك الله وتخلص. انت مثلا درت معاك، نعطيك مثلا مليون في الشهر، ما كامل ما مجموعش عندي، جمعت غير 5000 درهم، دير هذيك 5000 درهم. كيعيطك في التليفون جاوبه، سير عنده، اسمح لي هذا الشهر ما عنديش. يستحيل، ربي غادي يسر لك، وهذوك الناس غادي يديروا فيك الثقه، غادي يعطيوك. هاك خلصتيه مليون غيعطيك جوج، خلصتيه جوج غيعطيك اربعه. هذا هو كتكبر. هذه هي باش كبرت انا، هاد الطريقة انا باش كبرت، وهاد الطريقة باش درت الفلوس، ولا يومنا هذا خدام بها.